بنياتي وليداتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت هاد النهار نصوركم قدام هاد الحديقه هذه تاع الدار ديالي على قد الحال، نتمنى تعجبكم. نبدا وليداتي بالحكايه ديالنا بالصلاه على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. سمحوا لي على هاد الضجيج، راكم تعرفوا الاحياء الشعبيه هذا ما فيها غير هاد الصداعات هادو. جيتكم وليداتي نحكي لكم على واحد قصه شيقه، نتمنى تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. وراني عندي شويه تاع الحنه راني ندقها باش نديرها رجيلاتي ان شاء الله، كندير رجيلات شويه. القصه وليداتي تحكي على واحد السيد، كانوا واحد المجموعه نتاع الناس كانوا جالسين عند واحد العطار يبيع العطور ويبيع الشوب ويبيع دوك العطاره اللي يكونوا عطاره كبار، كلشي عندهم كاع اللي قلبتي عليه تلقايه. وليداتي كانوا جالسين واحد جماعه نتاع الرجال تما عند هذا السيد هذا، صحاب هذا العطار هذا، كانوا جالسين عنده. شويه جا واحد السيد مسن، جا قال له عطيني جوج نتاع القريعات نتاع العطور، واحد الجوج عمر له دوك جوج تاع القريعات. ايوا السيد جا خارج مسكين وعطر طاحوا له دوك جوج قريعات وتزلعوا. جلس قدامهم وبقى يبكي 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 يبكي. ايوا نحمى سيدي بقى يبكي، بقاو دوك الرجال يشوفوا، قالوا هاد السيد مالو علاش راه يبكي. واحد منهم قال له سير عنده وقول له ما عندك علاش تبكي، عطيه اللي بغى. مشى عنده هذاك اللي يبيع في داك المحل، قال له سيدي راه السيد راه باغي زعما يخلص لك مره اخرى هذوك العطور اللي طاحوا تهرسوا، قال لك غادي يخلصهم لك هو. هو دخلوه للمحل وبقاو يسولوه، قال له علاش راك تبكي؟ قال له ماشي راني نبكي على هاد جوج قريعات اللي تزلعوا لي، ولا انا اصلا نبيع ونشري والتجاره ديالي على قد الحال، ندور في الدواور وندور في الاحياء وندور نبيع داكشي اللي راني هزو على البهيمه ديالي حاشاكم، واللي نخلي راس المال، وداكشي اللي بقى راني ننفق على المراه ديالي ووليداتي وليداتي. ايوا قالوا له جلس معنا وريح بعدا ارتاح شويه وراه حنا غادي نخلصوا لك زعما نشريو لك هذاك الشيء اللي دار. قال لهم يا ودينا ما رانيش نبكي على هاد القريعات، لان هادو غير حاجه قليله. انا من طحت وطاحوا لي هادو جوج قريعات تهرسوا، تفكرت ما فات عليا زمان. قالوا له احكي لنا، حنا بحال ولادك. قال لهم انايا كنت تاجر نبيع ونشري، وكنت مزيان ماديا، كنت مستور. جيت واحد النهار كنت باغي نمشي نجيب واحد التجاره من واحد بلاد بعيده، ديت واحد الكموسه ديالي فيها الفلوس وفيه حتى المجوهرات وكلشي اللي غادي نديهم نبيعهم تما باش نكمل على السلعه اللي غادي نجيبها معايا. قال له طحت في هذيك الكموسه، مشات وليت على طريقي. من مشى لي المال ديالي باش انا غادي نشري هاد السلعه وهذا باش غادي نتاجر. رجعت ديت عليها مرضى، صافي ما بقى لي والو، قالت لي لا تجاره لا والو، دخلني الفقر. قلت بقيت هكا مره نشري حويجه ونبيعها، مره باش نجمع داك راس المال بزز بشويه وبزز باش نجمع داك الشويه اللي راني دوك هادي سنين وانا في هذيك الحاله، في هذه الحاله هذه اللي راني فيها. بعد لا كنت راس وليت رجعي. ايوا عمرو له دوك القريعات خلصهم عليا واحد السيد وجا خارج قبل الطريق، لغالو واحد تما كان خدام في العسكر قديم. ايوا دانا نتريت، عيط له قال له عيطوا لي داك السيد
بغيت نسولو، قالوا له الراجل رجع، راه بغاك هاد السيد اللي راه معانا بغا يسولك. قال له مرحبا، ولا عنده قال له فوقاش هاد الشيء وقع لك، وعطيني التاريخ والنعت نتاع هاد الكموسه اللي طاحت لك. المهم هضر معاه وقال له كل شيء، قال له ها كيفاش ها كيفاش ها كيفاش. المهم حكى له من الاول للثاني. قال له تقدر تجي عندي للدار ديالي؟ قال له راني عارضك. قال له تجيني انت وفلان، واحد كان معاهم حتى هو صديق ديالهم. قال له مرحبا، قال له هو يجيبك عندي للدار، هو راه عارف الدار. وغدا ليه جا داك السيد المسن، تلاقى مع السيد الاخر اللي غادي يوريه الدار، مشاو عند هذا السيد هذا. يوحل لهم الباب، قالوا له ضياف ربي، قال لهم مرحبا. دخلهم ضايفهم. سول داك الشيباني، قال له غادي تعطيني النحس تاع الكموسه راك عاقل عليها بالمواصفات. قال له واخا. قال له هاكي دايره هاكي دايره، بشحال كان فيها، بشحال كان فيها من فلوسها، بشحال كان فيها مجوهرات، المجوهرات كي دايرين. المهم عطاه النعت. هذاك السيد ناض خرج مشى لواحد البيت، وما رجع بديك الكموسه رماها قدامه. فرح داك السيد داك الشيباني، فرح واحد الفرحه. قال له هذه هي اللي بدلت لي حياتي، رجعتها راسا على عقب. النهار اللي مشات لي وانا كلشي تلف لي، التجاره ما بقات تجاره، حياتي تبدلت. المهم عشت العذاب. قال له هذه هي ديالك؟ قال له هذه هي. هو قال له هذه الامانه راني لقيتها انا هذه سنين ودزتها حتى يبان مولاها. شوفوا يا وليداتي، الناس تاع زمان شحال كانت فيهم النيه، وكانوا يصونوا الامانه، كانوا كل شيء عندهم مقدس، وكانوا يديو الواجب على اكمل وجه. والله يهدينا في هذا الوقت هذا اللي رحنا فيه، الله يهدينا. ايوا قال له شوف، قال له انايا غادي نديه لك الفلوس اللي كانوا في الكموسه، بصح المجوهرات حلال عليك، لان انت لقيت هذه الامانه وحافظت عليها هذه سنين. قال له شوف، قال له هذا رزقك وهذه الامانه ديالك، دير الامانه ديالك واللي دير التجاره ديالك، والله يجعل ربي يعاونك. انا غير سخرني الله عليك باش نحافظ لك على هذا المال ديالك وهذا الرزق ديالك، حتى يجي هذا النهار ويكتبوا لك الله وتديه. وشحال هو يسلم عليه وفرح، ما قداتو فرحه. مشى يجري لوليداتو، قال لهم وليداتي فات علينا العذاب هذه سنين، الصغر ديالكم الشباب ديالكم فات غير في الفقر، ها هو الحمد لله، اللهم لك الحمد، ها هو ربي رجع لنا المال ديالنا بعد سنين، الحمد لله يا ربي. ايوا السيد شد ديك الكموسه هذيك، مشى دار بها واحد التجاره، وقسم على وليداتو، كل واحد دار له محالو، كل واحد دار له باش يعيش، كل واحد دار له التجاره ديالو اللي باغيها باش يتبعها، وعاشوا مزيانين. ولا اله الا الله محمد رسول الله. هذه الحكايه انا قلتها لكم على حساب الامانه، السدات اللي صال الامانه. راه الامانه ولو تكون درهم، يسون نهار بنادم ربي يعوضو ويبارك له في صحته، ويبارك له في وليداته، ويبارك له في رزقه. الامانه راها صعيبه وليداتي، الا تخانت صعيبه وصعيبه بزاف. وهذه هي الحكايه ديالي نتاع هذا النهار. نتمنى انكم ما تنساونيش بالبارطاج ولي لايك، واللي ما مشتركش في القناه ديالي يشترك فضلا وليس امرا. الله يعطيكم الستر، الله يحفظكم. ونتمنى ان هاد الحكايات يكونوا نالوا الرضا ديالكم والاعجاب ديالكم. والى اللقاء في قصه قديمه باذن الله. وندقوا بعدا شويه تاع الحنه ديالنا. هماتنا هذا باش كانوا بكري، هذه هي المعيشه ديالهم. يدقوا الحنه بيدياتهم، يطحنوا الدقيق بالرحه تاع الدقيق القديمه. كلشي كانوا يديروه بيداوي، وكانت الصحه زينه، بنادم كان مرتاح في صحته وفي ضميره، ومرتاح في حياته اليوميه. لقيتها اللي كثر كلشي وكاين كلشي وموفر كلشي، بنادم ما بقات
كثرت الفتنه والخو يضرب في خوه، والباين يوقف مع ولده في المحكمه، والولد يوقف مع باه في المحكمه. لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم ما بقاتش تصام، كثر العقوق. يا ربي، يا ربي تهدينا وتهدي علينا وتشوف من حالنا، وانت مولانا يا ارحم الراحمين. يا ربي يا الكريم. إلى اللقاء وليداتي، حلقة إن شاء الله قادمة وفي قصة قديمة. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. تبارك الله عليكم.